مرة ختيارة بترجل عليك، بتحكيك، بتجرب تطلع فيك بأظافيرها، بتجرب تتكمشك. بشوف حالي عم بفطس. أكيد نحن ما بنآمن إنه في بيوت مسكونة، يعني أنا وياكي هلأ قاعدين هون وفي غير كائنات عم تتمشى بيناتنا، أبداً. هذا البيت مسكون من الإنس ومن الجن بآن واحد. أشخاص عندهم اضطرابات نفسية، سكيزوفرينيا عضوية اللي بنقلها ال epilepsy أو الصرع. صريخ مثل كأنه واحد عم يقتل حدا، واحد عم ماسك حدا وعم بيخنقه أو شيء. يقعد يقول لي إذا ما بتعطيني خيك بدي أقتلك أنت وكل عائلتك. بنقوم نلاقي حالنا برات الأوضة. أنا البيت بخاف منه.